السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في مطبخ داليا. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض صوابع زينب. شايفين يا جماعة شكلها عامل إزاي؟ طبعا من الحلويات الشرقية، سهلة وسريعة وبسيطة كمان في مكوناتها، بس ليها تكات كده علشان تطلع معاكي بقى مظبوطة ودايبة كده من جوه ومرملة. شايفين شكلها عامل ازاي؟ كريسبي كده من بره ودايبة من جوه يا جماعة، وقد ايه شاربة الشربات بتاعها. وقبل ما ندخل على الطريقة يا ريت تعملي لي لايك واشتراك في القناة. يلا بينا نسمي الله، نصلي على الرسول ونشوف معانا ايه. اول حاجة بقى علشان اعمل الشربات حطيت هنا كوباية مية عليها كوباية سكر، بس انا علشان كان عندي شربات قبل كده، لكن انت لو ما عندكيش شربات هتعملي كوبايتين سكر عليهم كوبايتين مية عليهم نص عصرة ليمونة. هرفعهم بقى على النار لحد ما يغلي معايا، واطفي عليه اقوم ضايفه له الفانيليا بتاعته. بعد كده بقى علشان اجهز بقى المقادير بتاعتي، عندي هنا كوبايتين من الدقيق الابيض العادي طبعا منخولين، ومعايا كمان هنا كوبايه من الدقيق السميد يا جماعه اللي هو دقيق سميد البسبوسه. حطيت بقى كوبايه ونص من دقيق سميد البسبوسه، طبعا بنشتريه من عند العطار بيكون سايب بالشكل ده. هحط كمان معلقه سكر، هحط كمان يعني حوالي ربع معلقه صغيره من الخميره. اوعي تكتري الخميره علشان طبعا ما تفرش منك كده وانت بتحمريها في الزيت وتكبر معاكي. دي كده اول تكه ان انت ما تكتريش الخميره وانت بتعملي الحلويات بتاعتك. يبقى حطيت كوبايتين دقيق عادي، كوبايه ونص من دقيق السميد اللي هو دقيق البسبوسه، حطيت معلقه سكر وربع معلقه خميره. بعد كده عندي هنا نص كوبايه سمنه، سمنه سيحتها ونزلت بيها. ممكن نص كوبايه السمنه تكون نص كوبايه سمنه على زيت براحتك خالص، بس طبعا مش مستحب ان هي تكون زيت بس. فانا نزلت بنص كوبايه سمنه، وهبدا بقى يا جماعه افرك كده الدقيق بالسمنه لحد بقى ما اشرب كده المكونات الجافه كلها اللي حطيتها كده بالسمنه بالشكل ده. خلاص كده الدقيق اتشرب بالسمنه. بعد كده عندي هنا اول كوبايه كده من الميه، نزلت بكوبايه ميه، يعني نزلت الاول بنصها، يبقى نزلت نص كوبايه ميه. وهبدا بقى افرك بقى كل المكونات كده مع بعض بالشكل ده كده لحد طبعا ما تعوز ميه تاني اضيف لها. والمقدار بتاع النهارده ده يا جماعه اخد مني كوبايه الا ربع من الميه، ما خدش الكوبايه كلها. وطبعا على حسب برضو الدقيق عندك بياخد سوائل او ما بياخدش سوائل. انا كده كل شويه بضيف معلقه بمعلقه بالشكل ده كده اهو. خلاص هلم بقى العجينه بتاعتي، طبعا يا دوبك بس انت بتلميها، مش بنعجنها ولا اي حاجه خالص. وفاضك اهو زي ما بقولك حوالي كده معلقتين ميه في الكوبايه بتاعتنا. وعلشان بقى اختبر العجينه كده بقوم شايفين ما فيهاش بقى اي تشققات ولا اي حاجه يا جماعه. كده خلاص العجينه بتاعتي بقت جاهزه. هغطيها بس واريحها بس 10 دقايق، يعني انا مش هسيبها تخمر ولا اي حاجة خالص، يا دوبك بس اريحها 10 دقايق. شايفين الشربات بتاعي كمان بقى جاهز معايا، عدى عليه بس 5 دقايق. طفيت عليه وبحط له بقى الفانيليا بتاعته وبسيبه برضو على جنب علشان يبرد، لان شربات الصوابع زينب بيكون بارد، وهو بتكون سخنة نحطها في الشربات على طول. جبت بقى بصمة الكحك، عندك المصفى بتاعت اللي بنعصر بيها الطماطم، اي شبكة عندك كده يا جماعة تقدري تشكلي عليها صوابع زينب زي ما هنعملها النهاردة. اخدت كده قطعة من العجين وعملتها على شكل دايرة، وبعد كده كده كورتها وعملتها كده على شكل رول صغير. وبعد كده يا جماعة صبعتها على البصمة بتاعت الكحك بالشكل ده. شايفين باخد كده قطعة من العجين وببدأ كده اعملها ادمجها كده بين ايديا عشان ما يطلعش فيها اي تشققات، وبعملها كده على شكل رول صغير وبفردها بقى على البصامه بتاعه الكحك بالشكل ده كده. وبعد كده بقوم لفها رول كده اهو، بتطلع معاكي الشكل ده. شايفين سهله جدا. وانت واقفه بقى يعني اعملي لك كده كام كوره وتقومي مشكلاهم مره واحده، بس ما تشكليش العجينه كلها مره واحده لكور علشان طبعا ما تشققش معاكي ووشها كده ينشف معاكي. لا انت بس اعملي حوالي بس 5 ب5 وتقومي فرداهم بالشكل ده اهو يا جماعه. بقوم مبططاها كده
وبقوم لفاها كده، سحبها بالشكل ده كده، وبيطلع معاك الشكل ده. وطبعا وانت واقفه بتخلصي الكميه دي كلها، ما بتاخدش منك وقت ولا اي حاجه. ويا ريت لو وصلت لحد هنا ونسيتي تعملي لي لايك للفيديو، يا ريت تعملي لي لايك علشان هو اللي بيرفع الفيديو ويخليه يتشاف. هخلص بقى الكميه بتاعتي كلها بقى بنفس الطريقه، علشان طبعا ما اطولش بقى عليكي، بالشكل ده كده. ونشوفها بقى مع بعض. شايفين خلصت الكميه بتاعتي كلها كده بنفس الطريقه يا جماعه. حابه برضو تصغري الكوره بتاعت صوابع زينب عن كده، ممكن تصغريها برضو شويه، هتبقى رفيعه عن كده، هتبقى احلى كمان. طبعا الشربات بقى جاهز قدامي اهو، وبحط بقى صوابع زينب كده في الزيت. اول حاجه بقى لازم الزيت يا جماعه يكون سخن جدا بالشكل ده. يعني اول ما نزلت واحده عمل غليان كده في الزيت، لازم كده الزيت بتاعك يكون سخن. واول بقى ما بحط كده صوابع زينب في الزيت، بهدي النار شويه على بال ما يتشمع كده، بقلبه بقى على الناحيه التانية. ما باجيش ناحيته بقى خالص دلوقتي ولا حاجه، على بال ما بياخد لون برجع اقلبه على الناحيه التانية علشان ما تتكسرش منك وانت بتقلبيها. يا دوبك بهز الطاسه بتاعتي كده بالشكل ده كده يا جماعه اهو. ما بحطش فيها بقى معلقه ولا حاجه خالص دلوقتي، على بال كده زي ما بقولك تتشمع، ابدا بقى اقلبها على الناحيه التانية ونشوفها بقى مع بعض اهو بالشكل ده كده يا جماعه. وطبعا زي ما بقولك الشربات بتاعي بقى خلاص كان برد تماما، علشان صوابع زينب بتطلع من الزيت تتحط في الشربات برد على طول. بقلبها بقى كلها كده بنفس الطريقة لحد ما بتاخد بقى لون ذهبي حلو جدا. طبعا صوابع زينب برضو ما بتبقاش واخده اللون فاتح كده، يعني ذهبي فاتح، لا، انت بتغمقيها بس سنه. وكمان لما بنحطها في الشربات بتاخد لون زياده سنه علشان تاخدي بقى اللون المظبوط. شايفين لونها بقى يا جماعه عامل ازاي؟ قد ايه بقى مقرمشه كده من بره، وكمان لما بنحطها بقى في الشربات بتبقى طريه كده ومستويه من جوه. شايفين زي ما بقولك بتنزل على درجة حرارة زيت سخنة، واول ما بتنزل كده هبدأ اهدي عليها النار علشان كلها كده تاخد سوا واحد. بحطها بقى في الشربات بالشكل ده كده. وطبعا بقى للكمية كلها بنفس الطريقة. الزيت بتاعنا سخن، بنزل بقى بصوابع زينب بالشكل ده كده، وبسيبها بقى تتقلى بقى مع نفسها كده. وطبعا على بال ما بتتقلى الدور التاني ده بسيب صوابع زينب في الشربات لحد كده ما تشرب الشربات بتاعها. وعلى بال بقى ما اجي اطلع الدور التاني اكون انا طلعت بقى الدور الاولاني من الشربات اهو يا جماعه. شايفين شكل الشربات بقى صوابع زينب فيه بقى واخده لون حلو جدا. وزي ما بقولك جربيها بنفس الطريقه ونفس المقادير، هتعجبك جدا جدا. شايفين بقى بعد ما طلعت من الشربات عامله ازاي؟ هخلص بقى الكمية بتاعتي كلها واقدمها معاكم بالشكل ده. طبعا دي مش الكمية كلها، لسه في كمان، بس انا بس رصيت الطبق ده كده بالشكل ده علشان تشوفوا بقى. انا اللهم بارك عملت لنا كمية حلوة جدا جدا. لو الولاد بقى عاوزين ياكلوا حاجة مسكرة هتقومي تعملها لهم على طول. شايفين شاربة الشربات بتاعها خالص يا جماعة، كريسبي كده من بره وطرية من جوه. طبعا لو الوصفة عجبتك يا ريت تعملي لي لايك واشتراك في القناة. اشوفكم على خير يا رب الفيديو اللي جاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.